في عام 1862 قام ويليام ملك بروسيا بتعيين أوتو فان باسمارك رئيسا للوزراء ووزيرا للخارجية. وكان باسمارك معروفا بجراءته وطموحه ورغبته في تقوية الجيش. كان ويليام محاط في الحكومة ومجلس الوزراء بالليبراليين الذين كانوا يرغبون في الحد من سلطات الملك، وكان خطر عليه أن يضع باسمارك في هذا المنصب الحساس. وقد حاولت الملكة التي كانت غالبا ما تؤثر على قراراته أن تثنيه عن هذا الاختيار، لكن هذه المرة تشبث ويليام برأيه. وبعد أسبوع من تسلمه مهام منصبه ألقى باسمارك خطابا مرتجلا أمام أعضاء الوزارات يقنعهم بضرورة زيادة عدد وعتاد الجيش، وانتهى بقوله: لن تحل المعضلات الكبرى في عصرنا بالخطب وعزائم جموع الشعب، وإنما بالسيوف والدماء. انتشرت خطبته في أنحاء ألمانيا، وصرخت الملكة في وجه زوجها بأن باسمارك ليس إلا جندي بربري يعشق سفك الدماء ويسعى لاغتصاب الحكم في بروسيا، وأن على ويليام أن يفصله من منصبه. وقد أيدها في ذلك الليبراليون في الحكومة، وكانت الاحتجاجات من الشدة لدرجة جعلت ويليام يخشى أن تنتهي حياته على المقصلة، كما حدث للويس السادس عشر ملك فرنسا إن أبقى على باسمارك رئيسا للوزراء. أدرك باسمارك أن عليه أن يحتوي الملك قبل أن يفوت الأوان، وأدرك أيضا أنه ارتكب خطأ كبيرا، وأنه كان واجبا عليه أن يخفف من حدة كلماته. لكن حين فكر في الاستراتيجية التي عليه اتخاذها للتعامل مع الموقف، قرر ألا يعتذر، بل أن يفعل عكس ذلك تماما، لأنه كان يعرف الملك جيدا. حين التقى باسمارك بالملك وجده كما توقع غاضبا يتأثر من شحذ الملكة لمخاوفه، وأسر لباسمارك بقلقه عن أن تنتهي حياته تحت نصل المقصلة. لكن باسمارك رد ببساطة قائلا: نعم، الموت حق علينا جميعا، وأن آجلا أو عاجلا سيموت كل من عليها، فهل هناك ميتة أشرف من هذه؟ أن أموت فداء لملكي وسيدي وتمهرون جلالتكم بدماءكم حقكم الملكي الذي أنعم الله به عليك. ما الفرق إذن أن نموت بالمقصلة أو في ساحة الحرب، طالما ندافع عن الشرف والمكانة التي كرمنا الله بها؟ استمر باسمارك يناشد في الملك روح العزة وجلال موقعه كقائد أعلى للجيوش، وتساءل كيف يسمح للآخرين أن يفرضوا عليه أهواءهم. أليس شرف ألمانيا أغلى من التلاعب بالكلمات والخطب؟ لم ينجح باسمارك فقط في الاستمرار كرئيس وزراء بعد إقناع الملك بالتصدي للملكة وللبرلمان، بل جعله يوافق على تقوية الجيش، وهو ما كان يريده باسمارك منذ البداية. كان باسمارك يعرف أن الملك يتعرض للضغط والترويع من المحيطين به، وكان يعرف أنه رجل عسكري تربى على الإحساس العميق بالعزة والشرف، وأنه كان يشعر بالعار من تلاعب زوجته وحكومته بإرادته، وأنه في داخله يحن لأن يصبح ملكا قويا وعظيما، لكنه كان يخاف من أن يظهر هذا الطموح حتى لا ينتهي إلى ما انتهى إليه لويس السادس عشر. وكما يخفي التهور جبن الشخص، كان جبن ويليام يخفي رغبته الدفينة في إظهار الشجاعة والعزم. أحس باسمارك بحنين ويليام العميق للمجد المختفي تحت مظهره الهادئ، وتلاعب بنقطة ضعف الملك المتمثلة في احتياجه لإثبات رجولته، ونجح في دفعه إلى شن 3 حروب انتهت بتكوين الإمبراطورية الألمانية.